السلام عليكم اخوان. انا اليوم اريد اسال محمد شياع السوداني رئيس وزراء، واريد اسال السياسيين اللي بالعراق، اقول لهم هم تعيدون انتو جهالكم؟ انا وجهالي ما عيد، ملابس الجهالي ما عندي بالعيد، كله بسبب السياسيين السلبة والعراق ونهبوه. ملابس للعيد الجهالي ما عندي، كله بسبب الحكومة السلبة والنفط وسلبة وخيرات العراق. اخوان، بيت ما عندنا، قاعدين بالاجار، حصر علينا الخبزة، ما املك اخوان بطرق بن الجرود، بطرق بن الجرود املك من العراق العظيم. انا وجهالي ما عيد، والسياسيين الحرامية يعيدون بفلوس الفقراء العراقيين. ليش؟ انا ما اقول حسبي الله ونعم الوكيل على كل سياسي بالعراق. انت قبيلهم يا الله، انت خصيمهم يا الله.